بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش حوالكم البنات؟ واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا لاباس ان شاء الله. انا لاباس والحمد لله على كل حال. طولت عليكم الغيبة، واش نقول لكم، كل ساعة نقول، كل ساعة يعني نقول لكم ما نزيدش نطول عليكم، ما نزيدش نطول عليكم، ولكن الغالب الظروف والدنيا، هذه هي الدنيا. اليوم جيتكم البنات بتحضيرات لشهر رمضان الكريم. واش فاجئني، واش هو الشيء اللي جابهولي وفاجئني به الزوج تاعي، الزوج الكريم، ربي يحفظه ربي يخليه. L'essentiel البنات، درك نشارك معاكم واش شريت انا واش شرا لي الزوج تاعي، يعني نهار شرا هو، شرا وحده وجابهولي فاجئني به. شريت اول حاجة البنات هنا كما راكم تشوفوا، شريت هذا الكؤوس تاع التحلية ولا تاع ال dessert ولا المقبلات، يصلحوا لكل شيء، كل شيء يصلح ليه. هايلين هايلين بزاف بزاف البنات، هادو في 3 فقط ب30,000، وجايين solides، يعني كما نقولوا حنا بالدارجة، شديد، يعني خشين السجاج تاعو. هايلين بزاف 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 البنات. شوفوا كيفاه جاو هايلين. صد ملاح البنات بزاف. وزيد شريت البنات كما راكم تشوفوا هادو الصحون، هادو الصحون يصلحوا لاي حاجة، يعني البنات تقدري تحطي فيهم الطعام، تقدري تحطي فيهم التليتلي، تقدري تحطي فيهم الشخشوخات، شخشوخه الظفر ولا المهم تريده، تقدري تحطي امورات بزاف بزاف البنات، امورات بزاف تقدر. وكما راكم تشوفوا راهو تاع الفخار، وهما برك موديفيين فيه شوية. هكذا البنات شريت 3 صحون. L'essentiel البنات، ولا غير شي غالي ما نكذبش عليكم، صدقوني انا كي خرجت، نهار خرجت شريت هادو اللوازم اللي نحتاجهم، اقسم بالله يعني صدقوني تصدمت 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 صدمة كبيرة. يا حليل الزوالي، يا حليل الانسان اللي قدو قد راحو. صدقوني البنات يعني فاجعة البنات. وكما راكم تشوفوا انا ما حبيتش نكثر puisque عندي تاع منول وتاع قبل منول، حبيت برك نلحق شوية باه نعاون روحي. هذا ما كان. هذه ما شاء الله يعني عجبتني عجبتني هكا، دخلت قلبي، قلت خليني نديها نعود نحط فيها الزيت مثلا، ولا مثلا la sauce تاع السلاطه. Top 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 البنات كما راكم تشوفوا، صدقوني بالله غير هادو برك، هادو 150. واش رايكم؟ 150 هادو تاع التحلية والصحون، وهذه القريعه الصغيرة 150 دينار جزائري. يعني البنات صدقوني يعني ما عندنا ما نقولوا في المعيشة تاع الوقت الحالي. ربي يجيب الخير. وهذا ما كان، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ودرك نجيكم يا البنات بالمفاجأة اللي فاجأني بها الزوج تاعي، يعني صدقوني غير فرحت بها بزاف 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 بزاف، وما كنتش متوقعة فيه يديرها لي، وما كنتش متوقعة فيه يفاجئني بها. صدقوني البنات تعاون بزاف بزاف بزاف، وسيرتو للنساء اللي عندهم الأطفال الصغار ولا للعاملات أكيد اللي برا، يعني تساعدهم تنقص لهم شوية الوقت. كما موالفة نقول لكم البنات في واحد la vidéo تاع النصائح مديته لكم، الانسان ما يحاولش يروح لل déchet هذاك والقشو من هنا، يحاول يشري هكا امورات اللي تنقص عليه الوقت في المطبخ. هذه هي البنات كما راكم تشوفوا، هذه الآلة اللي شراها لي الزوج تاعي كما شفتوها، فيها هذا السكرفه، هذا اللي يقشروا به البطاطا وزروديه، القشار كما يقولوا. ودرك نجيو للسكرفاجات اللي كاينين انواع بزاف. نشوفوا نتعرفوا عليهم. والبنات ما تقولوش بلي راني ندير في اشهار، راني اصلا قناتي راهي قدها قد روحها، راهي صغيرة خلاص. راني يعني نعت لكم في الشيء اللي جاني وعجبني ولقيتو باللي يساعد المرأة في المطبخ. هذا ما كان، ماني تاع اشهار ماني تاع والو. اصلا الزوج تاعي هو اللي شراها. هكذا البنات كما راكم تشوفوا عندنا هنا السكرفاج الرقيق وكاين السكرفاج الخشين كما راكم تشوفوا، يساعد بزاف بزاف في السكرفيج. وماشي كيما البنات تدي هذاك السكرفاج الكبير وزيدي تجبدي صحن ولا porte-manger ولا ظرف l'essentiel تسكرفجي فيه، هذه جاية منها فيها كما يقولوا، منها فيها. وهنا البنات عندنا هذه تاع البطاطا، بطاطا مقلية الفريت كما راكم تشوفوا، كاينين فيها حوايج بزاف بزاف. كاين فيها هذه اللي تحبي تقصي حوايج رقاق مربعات صغيرين، وهذه كي تحبي تقصي مثلا الحريره ولا الشوربة تاع شوربة العدس، ولا تقصي البطاطا، ولا كان شي حاجة تقصيهم كبار، ولا البصل، ولا المهم اي حاجة تقصيهم كبار. وعندي هنا بعدا نفسه هو يجي شوية صغير عليه، فيه 6 ماشي 4، يعني الحجم تاع التقطاع يجي شوية صغير. وعندنا بعدا هذه كما راكم تشوفوا طريقه سهلة، تحطيها هكا تلقاي منين تدخلها، تلقاي حاجة خارجه في هذا اللي نحطوه فيه في الاله، تدكيه هنا وتدخل normal وحدها تدخل. يعني للبنات سهلة وبسيطة وسريعة وكل شيء كل شيء كل شيء انا عجبني فيها، ما نكذبش عليكم. انا مع الاول والله استهينت بها، ما انا تعرفوا المراة حاجة ما تقنعها، استهينت بها ومن بعد كي جربتها وشفت معاها وكل شيء عجبتني، ما نكذبش عليكم. وهنا البنات كما راكم تشوفوا هذا يصلح به تسكرفجي مثلا زنجبيل، وهنا مثلا البنات تحبي تقصي البطاطا دوائر، ولا مثلا الجزر دوائر، ولا مهم انتي والشي اللي حابة. كما البنات هنا الخيار والجزر كما راكم تشوفوا، وتاني تقدر تربي الفخوماج هنا ومن بعد تحطيه هكذا البنات. وهذه البنات كي تحبي البطاطا تاعك تخرج مزخرفه كيما راكي تشوفي في الصورة. كل شيء واضح البنات في الصورة، و même ال prix تاعها على ما اعتقد ما راهوش حاجة كبيرة بزاف بزاف، راهي في المتناول، يعني في السعر تاعها في متناول الجميع. وكما موالفه نقول لكم البنات، ودرك هنا البنات كيفاه مثلا تحطي هذه ومن بعد تحطي بطاطا ولا مثلا اي حاجة حابة دير، وتتكي عليها بهذيك اللي الخضرة اللي مجبوده لهيك، تتكي تجبديها هكا وتتكي، وتتكي على هذيك الزر ولا ال bouton كما يقولوا، تخرج هي من تحت هكذا البنات. والله غير عملية جدا جدا وعجبتني بزاف بزاف، بارك الله فيه. وحبيت نعتها لكم، قلت ممكن نفيد بعض الاخوات يكونوا حابين يشريو كيفها ولا. هنا حنا رانا هنا باه نفيدو ونستفادو في نفس الوقت. وهذه هي البنات التحضيرات تاعي وتاع الزوج تاعي واش شريت انا، واش حضرت انا رمضان، واش شرا هو باه يعني يساعدني شوية في المطبخ. هذه هي البنات، هذا هو la vidéo تاع اليوم. كما موالفه نقول لكم دائما البنات، ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك في القناة كي يصلكم كل جديد، وبارطاجيو البنات مع احبابكم وصحابكم، وما تنساوليش البنات ال like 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 like، وبالتوفيق ان شاء الله للجميع. سلام.